Bon السلام عليكم، مساء الخير عليكم، toujours مع supérette راسيم. Bon اليوم supérette راسيم جبنا لكم فروماج، هذا راهو promotion all cheese. هذا كان يدير حتى 58، راهو promotion دايرينو هكذا، مدايرينو 35 promotion. فيه deux goûts، فيه بالثوم وفيه simple هكذا. Bon كيما عندنا الكيلوكس، هذا ثاني راهو promotion، كان يدير 120، راهو promotion دايرينو 55 الف، 55 promotion. وكما عندنا ديليس gaufrette، هذا ثاني راه promotion، هذا كان يدير حتى 6000، راه promotion دايرينو 25، فيه plusieurs goûts، راه 25000، صافي يطيح لك 4000، 4000 الوحدة promotion. Bon كيما عندنا ثاني الطوفلور، هذه ثاني فيها deux goûts، راهي promotion، هذه كانت تدير 28000، راهي promotion دايرينها 22000 هكذا promotion. كما عندنا gâteau ديلايت، هذا ثاني راه promotion، فيه plusieurs goûts، فيه بالدقله، فيه بالكرموس، فيه بال fraise، فيه بالتفاح، promotion 15000، كان يدير 22000. Bon كما عندنا هكذا الكيلوكس اندومي، ثاني راهي promotion، فيها plusieurs goûts، هذه راهي 4 ب 15، 4 ب 15، راهي تطيح لك 3710 درو promotion. Bon ثاني gâteau mushroom، هذا ثاني راه promotion، هذا كان يدير حتى ل 25000، راهو promotion دايرينو 12000، راهو 12 promotion، هذا 12، طلعوا الطارق هذا يبدلوا ال prix، راهو 12000 promotion. Bon كيما عندنا نوتيلا 700، هذه ثاني راهي promotion في supérette راسيم، راهي 112000، كانت تدير حتى 130، هذه راهي promotion. Bon كيما عندنا حلاوة انكاب، هذه ثاني راهي promotion، هذه كانت تدير 45000، فيها plusieurs goûts، فيها بال réglisse، فيها بال avec menthe، هذه راهي promotion دايرينها 22000، راهي 22000 promotion في supérette راسيم. فيها plusieurs goûts كيما راكم تشوفوا، فيها plusieurs goûts في supérette راسيم، راهي متوفرة عندنا. Bon هذا واش كاين جديد، في انتظار القادم ان شاء الله، وبارك الله فيكم، يعطيكم الصحه والسلام عليكم.